Bonjour mes élèves, aujourd'hui on va apprendre une nouvelle leçon, page 24. Tu aimes l'école. Tu aimes l'école. هناخد درس جديد اسمه Tu aimes l'école. بيسألونا هل تحب المدرسة؟ Tu aimes l'école. أتحب المدرسة؟ طبعا c'est le titre. Le titre يعني العنوان. العنوان est Tu aimes l'école. C'est une question. إنه سؤال. On va lire maintenant. سوف نقرأ. Au début, on va savoir les personnages. لازم نعرف الشخصيات. لما أسأل وأقول quels sont les personnages يعني من هم الشخصيات. Il y a Maya, une fille بمعنى بنت, Émilie, Thomas, Rémi, Zoé. Ce sont les personnages de notre leçon. On va lire. Salut. Salut. C'est un sondage pour l'AMJ. Salut. Comment tu t'appelles? Émilie. Émilie, tu aimes l'école? Oui. نترجم الفقرة هذه. C'est un sondage pour l'AMJ يعني إنها إحصائية عن الAMJ. الAMJ هذه مختصرة يا بنات اسمها Maison des Jeunes بمعنى بيت الطلبة. Salut بمعنى مرحبا. Comment tu t'appelles? ما اسمك؟ إيميلي. إيميلي بتسألها تاني tu aimes l'école. طبعا M من الفيرب aimer يحب. قالت لها oui. نكمل. توما بيقول qu'est-ce que tu aimes à l'école. ماذا تحب في المدرسة؟ qu'est-ce que tu aimes à l'école. إيميلي جاوبت j'adore le français. أعشق الفرنسية. j'aime l'histoire géo. بحب التاريخ والجغرافيا. les maths الرياضيات وتعامل معاملة الجمع. طبعا غيمي استغرب قال elle aime les maths. c'est bizarre les filles. هي تحب الرياضيات. c'est bizarre بمعنى هذا غريب. الفتيات غريبات. moi بمعنى أنا. je déteste les maths et j'adore la récré. أنا أكره الرياضيات وأعشق الغكري الفرصة أو الفسحة. On va continuer. هنكمل. زوي البنوتة بتقول شش يعني أسكت. j'adore le ski وأعشق التزلج. j'adore le ski. طبعا j'adore من الفيرب adorer يعشق. غيمي قالها le ski التزلج au collège في كليتنا. قالت له إيميلي oui نعم. je suis élève au collège Sportitude. أنا طالبة. هنا يا بنات لاحظوا عملت عملية ليزون ربط بما إنه في عندي حرف الإس واللي وراها فيه فويال فبنعمل عملية ليزون je suis élève au collège Sportitude في كلية الدراسات الرياضية. غيمي قال c'est super. هذا الإكسبرسيون يعني التعبير لما نعبر عن شيء حلو بقول c'est super إنه رائع. توما et qu'est-ce que tu détestes. وماذا تكره. كلمة qu'est-ce que بمعنى ماذا تكره. qu'est-ce que tu أنت détestes تكره. إيميلي je déteste la cantine. أنا أكره المقصف cantine. غيمي قال ah oui moi aussi وأنا كمان أنا أيضا. la cantine quelle horreur. كلمة quelle horreur تستعمل لما تكوني قرفانة من شغلة أو مستاءة من شغلة فبتقولي quelle horreur. نكمل. observe les documents. observe بمعنى لاحظ الدوكيومون الوثائق. observe لاحظي et répond وأجيبي. c'est un sondage إنها إحصائية عن l'école المدرسة. la maison des jeunes بيت الطلب ولا le français. طبعا كلنا جاوبنا la maison des jeunes بمعنى بيت الطلبة. bravo. نكمل. écoute et associe. je déteste j'aime j'adore. je déteste بمعنى أكره. هنختار راس قلوب اللي عليها X. j'aime بحب هذا. j'adore بعشق هدول التنين. écoute et trouve la bonne réponse. pour Rémi بالنسبة لريمي les filles
سي سوبر ولا سي بيزار ولا كيل اورور؟ طبعا سي بيزار. إيميلي أدور، إيميلي تعشق لو فرونسي لو سكي، لا كونتين لي مات لا ريكري، لو فرونسي لو سكي. برافو لي في. نجاوب على السؤال الأخير. Écoute, qu'est-ce que Rémi adore؟ طبعا elle adore, il adore la récré، هو يعشق الفرصة. Et qu'est-ce qu'il déteste؟ وماذا يكره؟ il déteste la cantine. il déteste، هو يكره la cantine. الدرس اللي وراه باج 25 صفحة 25 بيتكلم عن les articles définis، يعني الأدوات المعرفية. les articles définis أدوات المعرفة، زي باللغة العربية ال الشمسية وال التعريف، باللغة الفرنسية les articles définis يعني التعريف. لي لو ديالوج أسوسي، طبعا هون عندي لو تقال ال التعريف لو للكلمة اللي بتكون مذكرة، زي كلمة لو فرونسي. الفرنسي كلمة فرنسية باللغة الفرنسية مذكر، يعني مادة اللغة الفرنسية مذكرة لو فرونسي لو. أما لا تقال لما تكون الكلمة اللي بعديها مؤنثة، زي كلمة لا جيوغرافي. لا جيوغرافي لا بمعنى التعريف عندما تتلوها كلمة مؤنثة. عندي كلمة ال avec accent، هذه سهلة بنستعملها لما تكون الكلمة اللي وراها بادئة بأون فويل، بحرف علة. معروفين العلة E A U O I. ليه كلمة برضو هذه article défini للتعريف، ولكن تتلوها كلمة جمع. ليه؟ زي نستخدم كلمة الرياضيات تعامل معاملة الجمع لمات. لما نيجي نعمل كلاسيفيي نصنفهم، مثلا كلمة إيكول كلمة بادئة بحرف العلة، إذن هذه إل أفيك أكسون بنقول ليكول. ليكول على فكرة ممكن هي كلمة إيكول صحيح بادئة بحرف علة، لكنها كلمة إيكول مؤنثة، فهنا بحط الفيمينين حتى لو إنها إل أفيك أكسون حتصير ليكول. طيب كلمة فرونسي قلنا كلمة مذكرة فرونسي لو فرونسي. كلمة مات رياضيات حتصير لي مات، لي مات الرياضيات. كلمة كونتين كونتين بمعنى المقصف وهي كلمة مؤنثة، هنحط لا كونتين لا كونتين يعني المقصف كلمة مؤنثة بادئة بحرف اللي هو أداة التعريف إلا. إذن هنا شارح لو ولا مع فويل أو سواء، يعني كمان في عندي حرف الأش يعامل معاملة إنه حرف علة، ببدأ بإل أفيك أكسون. أعطيكم إكزامبل، مثلا كلمة أوبيتال، أوبيتال معناها مستشفى، بادئة بحرف علة بحط إل أفيك أكسون لوبيتال. كلمة التاريخ مادة التاريخ إستوار، بادئة بحرف علة بعمل لستوار يعني إل أفيك أكسون. كمان مثال كلمة أغاب اللغة العربية بادئة بحرف علة، إذا نعمل الأفيك أكسون l'arabe اللغة العربية. بعد ذلك بيجي عندك هنا observe la conjugation du verbe aimer complète. بدنا نشوف تصريف الفعل aimer. سهل، أنا علمتكم قبل هيك إنه في عندي الجروب اللي هو بينتهي ب ER aimer adorer détester. بنصنفهم إنه أول خطوة بنحذف ال ER وبنجيب الراديكال من كل فعل وبنحط الترمينيزون دو شاك برونون، لكل ضمير في له نهاية معينة. جادور، وهذا حاعود أشرحه بالتفصيل وأبعته conjugation de verbe على القناة إن شاء الله. نقول هنا جملة مات جادور، وحتقولي هنا جو ديتست أنا أكره، حتصرفيها طبعا أو ونهايتها أو مع الضمير جو. هنا كيسكو تيام أنت ماذا أنت تحب بتصير تيام، طبعا عارفين تصريفها مع الضمير تو الترمينيزون يعني نهايات اس، وهنا اس. إيل برضو هذا بنجيب الراديكال الجذر اما بنحط له النهاية او، اتفقنا انه نهاية الاو مع إيل و ال. برضو هنا دي تست برضو النهاية الاو مع الضمير إيل و ال. Merci et au revoir.